Salam. Dans la vidéo, nous allons la constitution des sociétés. Alors, pour bien comprendre la partie des opérations de constitution, nous allons quelques points. أول حاجة نفهموا شنو كتعني la libération des apports. نفهموا شنو كتعني كلمة apport. نفهموا شنو كتعني كلمة libération totale ou libération partielle. نفهموا شنو كتعني promesse d'apport ou réalisation des apports. أول حاجة غادي نتفقوا عليها ونفهموها هي لا نوسيون ديال لابور. لابور هو شي حاجة اللي تيجيبها واحد لاسوسي للشركة. داكوغ؟ هاد لابور يقدر يكون دو ناتور، جوج ديال لي زيليمون، سوا دي زابور اون نيميرير ça veut dire argent، غنجيب واحد لا سوم دارجون لا سوسيتي، غادي نشارك، غادي نبارتيسيبي في الكابيتال ديال هاد لا سوسيتي بواحد لا سوم دارجون، ولا je vais participer des éléments du patrimoine, ça veut dire des éléments de l'actif ou des éléments de l'actif et du passif. L'apport en nature, اللي هو اللي هضرنا عليه دابا، فيه جوج ديال الانواع، فيه des éléments de l'actif, actif des éléments incorporels, des éléments corporels, des stocks, des créances, d'accord, ou فيه en même temps des éléments ديال passif. Alors pour un associé qui gère le patrimoine, on doit obligatoirement calculer ce qu'on appelle l'apport pur et simple. شنو هو l'apport pur et simple؟ هو les éléments اللي جابلين اللي كيتحطوا في l'actif moins les éléments اللي جابلين اللي كيتحطوا في الpassif. Donc هادشي هو les deux types d'apport اللي عندنا. من بعد نهضروا على la libération totale ou la libération partielle. La libération totale, ça veut dire que les associés ils vont apporter la totalité des apports ديالهم. يعني si l'associé A s'engage à apporter الشركة 100,000 درهم، خصو في la date de constitution يجيب لنا 100,000 درهم كاملة. والعكس في la libération partielle هو مني la société كتعطي la possibilité les actionnaires ديالها les associés ديالها انهم يجيبوا seulement une partie من les apports ديالهم à condition اننا نحترموا واحد المعايير. اول حاجة premier appel la libération اللي غنجيبو النهار الاول ما خصهاش تكون inférieur à 25% اللي هو واحد لو مينيموم ليغال. ثاني حاجه خاصنا نعرفوا بان لي زابور او لا ليبراسيون بارسيال كتكونسيرني غير لي زابور en nature، كتكونسيرني غير لي زابور en numéraire، il ne concerne pas les apports en nature. علاش ما نقدروش نديفيزيو ان ماتيريال دو ترونسبور على جوج ولا على ثلاثه ولا على اربعه؟ هذه ثاني حاجه. من بعد غادي نهضروا على ان هاد لا ليبراسيون بارسيال il n'est pas permise في لي صاغل. الصاغل اوبليغاتوارمون خصنا نديرو ليبراسيون توتال، يعني اللي تونجاجا انه يجيب شي حاجه خصو يجيبها لينا اون توتاليتي في لا دات دو كونستيتيوسيون. Finalement, promesse d'apport et la réalisation des apports. قبل ما تنديرو ملي كيوصل لا دات ديال شي ابور انه يجي الشركه، ما يمكنش لينا نجيو ديريكتومون تندوزو تندخلو داك لابور. خاصنا ضروري نديرو واحد ليكريتور ديال بروميس دابور، ça veut dire ان l'associé les associés s'engagent انهم يجيبوا واحد الحاجه للشركه. دون سو كا كنستعملوا ان كونت دو كريونس. علاش؟ باش نجوستيفيو هذاك لونطري دارجون ولا هذيك لونطري ديال هذاك لابور اون ناتور في لو باتريمون ديال الشركه. بحال مثلا كنجي كنقول لك انا كنتسالك داكوغ باش غدا ملي تجي تعطيني فلوس نعرف هذيك الفلوس اللي عطيتيني ديالاش. باغ كونطخ جيتي عطيتيني 100 درهم، نقول لك اول سؤال هو ديالاش هاد 100 درهم. دونك باش ما نطيحوش في هاد لا سيتوياسيون نديرو ديك لا فاز دو بروميس تمهيدا لواحد لا فاز دو ليبراسيون. دونك بور كونكلور نقدروا نقولوا بانه لا ليبراسيون ولا لا بروميس دابور elle est obligatoire. يعني chaque libération chaque appel ولا chaque libération خاص ضروري يكونوا فيها دو زيكريتور، وحده ديال لا فاز دو بروميس وحده ديال لا فاز de libération. Donc on va voir par la suite هادو ce sont les notions اللي خاصني نكون ضابطهم باش ما نتبرزطش معاهم au cours ديال لا série des vidéos prochaines. غادي نشوفوا من بعد la constitution كيفاش كدوز comptablement au niveau ديال libération